شاء الله تفقيعته. صباح يوم السبت 23 مارس 2024. وش التفقيع؟ قسم بالله يا رجال كبره. ان شاء الله فقع. اي والله فقع. بسم الله ما شاء الله. بسم الله. شو ما شاء الله جوزاوي، ما شاء الله تبارك الله. بسم الله ما شاء الله. هذه واحدة. بسم الله. اليوم السبت 23 2 أو 3 عفوا 2024. حلوة حلوات حلوات، يجيبنا أكثر إن شاء الله. سبحان الله، شوفوا وين صايرة عند الرجوم. اثنين بعد، ما شاء الله. الثالثة ما شاء الله. حرامي رفتكم مططات. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله تبارك الله. لقطة بنص ساعة لحالي عندها الأبراج هذه، شبكة فل. هذا الشعيب المتياهة أبد، لا جيت الردمية طبتك على شعيب المتياهة استشمل يا بعد روحي، يا ما تجيك هالشبكة اللي انت تشوفها هذه.